بالنسبه للشابيتر الاخر كيهضر على l'analyse des données statistiques bidimensionnelles c'est-à-dire binaire يعني كيكونوا جوج يعني كيكونوا عندك دو فاريابل اللي كتخدم عليهم وهاد لي فاريابل هادو كيتريطا فواحد لو طابلو سميتو لو طابلو دو كونتينجونس كيكون هكا راه كاين في لاباج 61 اللي بغى يشوف ليكزامبل كاينه في لاباج 61 يعني ان طابلو دو كونتينجونس هو واحد لو طابلو ستاتيستيك où il existe deux distributions statistiques différentes x et y c'est-à-dire qualitatif et quantitatif يعني كيكون عندك deux variables يعني يا اما variable deux variables كيكون عندك qualitatif يا اما deux variables quantitatif يا اما deux variables وحده qualitatif وحده quantitatif si les variables croisées sont qualitatives on ne peut calculer que les distributions marginales déjà قلنا حنايا باللي في الكاليتاتيف كنقدروا نحسبوا غير لي فريكونس يعني هنايا منين قلنا يعني في لي فاريابل كروازي ملي كيكونوا كاليتاتيف كنقدروا اننا نحسبوا لي ديستريبيسيون مارجينال و لي فريكونس مارجينال اي كونديسيونيل si les variables croisées sont quantitatives on fait les mêmes calculs que les variables qualitatives auxquelles on ajoute les moyennes marginales et conditionnelles les variances l'écart type la covariance et le coefficient de corrélation يعني كنقدروا نحسبوا هادشي كله في les variables quantitatives. Quelle est la méthode de saisie du tableau de contingence sous SPSS يعني كيفاش كنديروا نسيزيو واحد لو طابلو دو كونتينجونس par exemple عندنا واحد لي دو فاريابل وحده كاليتاتيف لو سكس مثلا féminin masculin le niveau d'instruction ها هو premièrement on crée les variables dans affichage de variables كنمشيو كنكرييو لي فاريابل ديالنا dans la case valeur on fait une codification des variables qualitatives par des codes numériques par exemple féminin son code 0 et masculin son code est 1 cette étape s'appelle la déclaration des variables كنديروا لهم لا ديكلاراسيون يعني حقاش الا كان عندك واحد يعني واحد لي فاريابل لي كاليتاتيف ما يقدروش انهم يبانوا عندك في لافيشاج دي دوني الا درتي لهم واحد يعني واحد مثلا واحد الكوداج ندير لكم واحد المثال يعني غنجبد واحد الصفحه اللي جديده باش تشوفوا المهم كما كتشوفوا هيا عندنا هنايا افيشاج دي فاريابل عندنا افيشاج دي فاريابل هنا فين كنديروا لي فاريابل ديالنا كنديروا لو نو مثلا بغينا لا فاريابل سميتها لو سكس هيا لو تيب كنديروا شنو بغيتو هنا لو تيب كتختاروا واش نيميريك واش شين هنايا شين كنمشيو للاتيكيت هاد الاتيكيت كنحتاجو لا بغيتي كان عندك السميه بغيتي تعرف دير لو سكس دو شي حاجه ولا هذه يعني كتكون طويله يعني الا بغيتي شي اسم طويل هنا لا فالور هنا فين كنديروا لا كوديفيكاسيون ضروري نديروا لا كوديفيكاسيون الا كانت عندنا لا فاريابل كاليتاتي سواء تكون نومينال سواء اوردينال يعني هذا اوردينال ولا نومينال هنا كنديروا لها يعني لا كوديفيكاسيون ديالها مثلا عندنا حيت عندنا هنايا غير لو سكس يعني عندنا فيمينا عندنا ماسكولا مثلا الفالور عندنا تنعطيو صفر ولا واحد باش ما بغيتو تبدا كديروا الاتيكيت كتكتبوا لها مثلا فيمينا تنديروا اجوتي كنعاودوا نعطيو واحد كنسميوها ماسكولا كنديروا لها اجوتي كنديروا اوكي هذه لا فاريابل الاولى هي تكريات لا فاريابل الثانيه مثلا كنديروا مثلا لو نيفو d'instruction ولا نديرو لو niveau d'instruction يعني هنا كنديرو لو كوداج يعني هنا الكوداج هو اللي مهم بزاف هو هادي كتحددوا واش نومينال واش اوردينال المهم لا فالور كنعطيو لا فالور صفر الا كانت مثلا انالفابيت كنعطيو لا فالور واحد الا كان بريمير
كنعطيو لا فالور جوج الا كان سكوندير صافي حتى كنساليو. المهم حنا نديرو غير 3 شوا. يعني في هاد افيشاج فاريابل حنا كريينا لي فاريابل ديالنا. نديرو اوردينال حيت كاين اللي كيسميها نومينال كاين اللي كيسميها اوردينال على حساب سميتو. المهم افيشاج دي دوني كنمشيو هنا خصنا بعدا نزيدو واحد الفاريابل هي اللي سميتها ايفيكتيف. هاد ايفيكتيف هادي هي اللي كيكونوا لي ريبونس ديالك على دوك الناس، يعني نيميريك كتكون ايشيل. كنمشيو افيشاج دي دوني كيتافيشيو لنا هنا اوتوماتيك، ها هما كيتافيشاو اوتوماتيك. كتشوفوا هاد ليكزامبل هذا مثلا عندنا فيمينا انالفابيت عندنا 250 واحد. هنا كنجيو لهاد الطابلو وكنديرو مثلا هنا لو سكس فيمينا، يعني كنا رمزنا لها بصفر، يعني لو كود ديالها هو 0. لو نيفو ها عطانا فيمينا نيفو دانستركسيون قلنا انالفابيت رمزنا لها حتى هي بصفر، هي تخرج لك اوتوماتيك. ها هي فيمينا انالفابيت عندنا ليفيكتيف 250. عاوتاني الثاني ديال الاستاذ مثلا تما الثانيه ماسكولين انالفابيت 100. يعني شنو غنديرو هنايا في ليكزامبل، يعني ماسكولين هو اللي رمزنا له بالكود 1، انالفابيت حتى هو يعني 0 100. يعني كدير لي ريبونس ديال دوك اللي سولتيهم، يعني اللي درتي معاهم لي كويستيونير ديالك في لافيشاج دي دوني. عندك ثالث حاجه عندك فيمينا بريمير عندنا 50 واحد. عندنا فيمينا مثلا هنا نديرو 1 0 بريمير اللي رمزنا لها بواحد عندنا 50 صافي. حتى كنساليو داكشي كله اللي بغينا، حتى كنساليو داك لي دوني ديالنا كاملين. كنمشيو كنديرو اناليز قبل بعدا كنديرو دوني كنديرو pondérer les observations par effectif. كنديرو اوكي. كنديرو اناليز كنمشيو statistique descriptif كنديرو tableau croisé حيت هنا عندنا deux variables، عندنا le niveau d'instruction et le sexe. يعني اللي تنديرو هاد طابلو كروازي، يعني هاد لا ميثود اللي قلت لكم ديال اناليز ستاتستيك ديسكريبتيف طابلو كروازي كتستعمل ملي تكون عندنا يعني بي ديمونسيونيل دو فاريابل. ملي كتكون عندنا غير وحده فاريابل وحده كاليتاتيف ولا كونتيتاتيف كنديرو هادو ستاتستيك ديسكريبتيف افيكتيف ولا ديسكريبتيف. المهم هادشي اللي كاين. المهم ندوزو لو كور ديالنا. quelle est la méthode de saisie du tableau de contingence sous le SPSS. par exemple on a deux variables. المهم هادشي اللي شرحت لكم دابا. اول حاجه كنديرو لافيشاج د فاريابل كنديرو لها الكوديفيكاسيون الا كانت عندنا كاليتاتيف. دوزيامون on passe à la saisie des données des variables. troisièmement une pondération des variables par l'effectif est nécessaire. كنمشيو للدوني كنديرو pondérer les observations déplacer la variable effective وكنديرو اوكي. ومن بعد كنديرو ديك يعني لو لونسمون دي ريزولطا. سؤال 3 هو comment se fait le lancement des analyses statistiques. يعني كيفاش كنديرو له هو اللي شرحت لكم دابا. كنمشيو للمنيو اناليز كنبركو على statistique descriptive tableau croisé. Et pour obtenir le diagramme, il suffit de cocher la case afficher les diagrammes juxtaposés. Analyse, statistique descriptive, tableau croisé. يعني مثلا حنا بغينا لينيا يكون هذا كنمشيو ها هي afficher le diagramme en bâton juxtaposé. شفتوه؟ المهم من بعد فداك الطابلو كروازي كنلقاو داير هكا فيه اكزاكت فيه ستاتستيك سيلول فورما بوتستراب.
لو طابلو كومبلي دو لا باج 66. المهم انا غادي نوري لكم وكل وحده غادي نشرحوها. يعني هادو في سؤال 4 كيقول لك quelles sont les entrées principales de tableau croisé. Les entrées principales sont cellules, statistiques, exact, bootstrap, tri croisé, le test de comparaison des colonnes. سؤال 5 كيقول لك les éléments du bouton cellule sont structurés en 5 sections. lequel يعني كل وحده في هادو راه فيها لي سيكسيون ديالها. يعني هادو هما اللي نشرحوا بعدا نوريكم كيفاش داير هاد لو طابلو كروازي يعني شنو فيه. هاي اناليز ستاتستيك ديسكريبتيف. المهم طابلو كروازي كما قلت لكم هو اللي كيخص البي ديمونسيونيل يعني ملي كيكونوا دو فاريابل. مثلا هنا لين ما نديرو بلا ما نديرو كاع هادو. هاي يعني هادو هما اللي وريتكم في الجنب. كاينه اكزاكت ستاتستيك سيلول فورما بوتستراب. هادو هما لي زونطري ديال لو طابلو كروازي. 1 2 3 5 في كل وحده عندها هادوك اللي غنشرحوا لها. مثلا هنا سيلول كيقول لك شنو عندها 5 لي سيكسيون. شنو هما؟ كاينه افيكتيف، كاينه تيست زد، كاينه بورسونتاج، كاينه ريزيدو، كاينه بونديراسيون نون اونتيير. يعني كل وحده نشرحوها بوحدها.